خلينا متفقين ان رمضان مش شهر اكل، رمضان شهر تدريب على الصيام، على الصبر، على التحكم، على العبادة. رمضان هو شهر كسر الروتين. ايه رأيكم نتعلم فيه حاجات جديدة عشان رمضان يبقى بالنسبة لنا نقطة التحول؟ اول حاجة هنتكلم عنها وهي التمر. التمر مش بس اختيار ديني، ده اختيار فسيولوجي. يعني هو احسن اختيار يجي بعد الصيام فترة طويلة، لان الجسم بيكون سكره نزل شوية، فبيحتاج حاجة حنينة ترفع السكر بالراحة. ليه التمر افضل اختيار؟ لان هو فيه الفركتوز وفيه الالياف اللي بتطلع سكر الدم بالراحة، كمان فيه البوتاسيوم اللي بيعوض نقص الاملاح خلال فترة الصيام. بس الصح ان احنا ناخد من تمرة واحدة ل3 تمرات، وبعدين نشرب كوباية مية او شوربة ونستنى شوية وبعد كده نفطر، لان التمر بيحفز العصارات الهضمية عشان المعدة تستقبل الاكل بهدوء. الغلط ان احنا ناكل كميات كبيرة، او ناكل تمر محشي حاجات تقيلة، او ناكل تمر محطوط عليه شربات. والزبيب، ليه الزبيب اختيار ذكي؟ لانه فاكهة مجففة. يعني ايه؟ يعني تركيز اعلى من الحديد، من البوتاسيوم، من السكريات الطبيعية. ده اختيار ممتاز للاطفال اللي لسه بتتعلم الصيام، للناس اللي بتصدع بعد الفطار، للناس اللي بتعاني من مشاكل هضمية، لانه بيدي طاقة سريعة من غير ما يتعب الهضم. بس اوعى تاكل منه كميات كبيرة، هتاخد حبة منه مع الزبادي او الخشاف او شوية مع الرز. وجوز الهند بقى، انا بسميه جوز الهند المظلوم، لانه منسي او الناس فاكراه ان هو سعراته عاليه، لكن الفكره كلها ان الجسم بيستخدمه كطاقه وما بيخزنوش بسهوله، فبالتالي هو اختيار ذكي جدا جدا في الصيام وفي الدايت. طب نستخدمه ازاي؟ معلقه منه على كوبايه زبادي، او مع التمر، او مع وصفات الحلويات الصحيه في اليوم. ما نكترش منه، بس هو ممتاز ممتاز ممتاز، لانه كمان بيقلل الرغبه في الحلويات. والخشاف اللي هو معمول اصلا كوصفة علاجية، لكن دلوقتي معرفش بنحط عليه سكر وشربات وعصير فبوظناه. الخشاف الصح مكون من زبيب، تمر، قراصية، مشمشية، قنبلة فوائد ومعادن وعلاج للجهاز الهضمي والقولون، بيمنع الامساك، بيدي طاقة، لكن من غير ما نبوظه ونحط عليه سكر ولا عصير. والقراصية والمشمشية اشمعنى بيظهروا في رمضان؟ لان حركة القولون في رمضان بتتلخبط، وهم عبارة عن فواكه مجففة، يعني الياف مركزة بتحسن حركة الهضم، الامعاء، بتقلل الانتفاخ. بس ناخد 1 ولا 2، مش طبق. وما تنساش الزبادي والرايب في رمضان، اللي بيحسنوا الهضم وصحة الجهاز الهضمي، بيرجعوا البكتيريا النافعة، وافضل وقت ليهم بعد التراويح او مع السحور. والسمسم عبارة عن دهون صحية، طاقة، بيقلل الرغبة في الحلويات، كمان مليان كالسيوم، فممتاز جدا جدا للكبار والأطفال. حطه على التمر أو مع الخشاف أو مع الزبادي، بس ما تنساهوش في رمضان. والقرفة والحبهان دول مش توابل وخلاص، دول بيظبطوا سكر الدم، بيساعدوك ان انت تحسن مقاومة الانسولين، كمان بيقللوا الرغبة في اكل الحلويات. حطهم مع القهوة، مع اللبن، مع الخشاف، مع وصفات الحلويات الصحية. المهم ما تنساهمش. لو عايز تعرف اكتر عن الوصفات الصحية وانظمة تساعدك تخس في رمضان، اكتب لي في الكومنتات. كل سنة وانتي طيبة.